هاي السيارة نصف وراها. نصف وراها. ايه. تمام. هي صفينا نحن، صحيح صفينا وراها، بس ولكن بالامتحان إذا بتصف هيك راسب. ايوه. ما بيمشي الحال. نحن شلون بنصف وراها؟ دائما بنصف ركن خلفي. ركن خلفي. بنوقف موازين جنب السيارة. ايه. مشغل الغماز وبنرجع رجوع rückwärts. ايه. للخلف. انت اذا صفيتها هيك okay بالايام العادية، بس ما بيكون عندك امتحان بتقدر بتصفها بهذا الشكل، انت نجحان معك شهادتك ولقيت موقف وصفيت هيك ووراك ما في سيارة. بس أيوة. تخيل كان لو في وراك سيارة وانت تصف بين سيارتين، بتقدر بتصف بهذا الشكل؟ لا، ما راح تقدر تصف بهذا الشكل. فلذلك نحن ايش لازم نعمل؟ بدنا نتعود نركن